أنا اسمي فادي فتال، متزوج من 12 سنة، عندي 4 أولاد ونشكر الله على كل شيء. أول ولد بيجيني توم، مارينا ومريم هلأ صف رابع، المفروض يكونوا صف خامس. بحكم سفرنا ورجعنا كسروا صف. باميلا 3 سنين، ويوسف هلأ عمره 11 يوم. بهالفترة الحرب أول ما بلشت عندي والدي استشهد بالقذائف وكذا بالحرب يعني. اخواتي راحوا احتياط ونزحنا من البيت بشكل طبيعي. كان عندي بيتي بالميدان خرب، نزل، صار ينزل علينا قذائف، صار في خوف، في اطفال صاروا يسمعوا صوت يبكوا. فانا اضطريت انزح، شغل ما في، حرب، خبز ما في، صعبه يعني، امور كثير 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 معاناه. في فتره الحرب تماما اشتغلت مع المريميون في حلب. هاي المنظمه كثير ساعدت وكثير وقفت جنبي بصراحه يعني. بتعرف كان قطعات المي، نحن ما في مي شرب، نحن نعبي مي للعالم مجانا. نحن نعبي مي، بس كمان كانت شغله كثير خطره يعني. نطلع نحن على الاسطحه، نحن كنا عم نعبي زي مثلا صاروخ جنبنا. هذا كثير يعني، انا تعرضت للموت اكثر من مره. اخذت مرتي واولادي طلعت على الارجنتين. طلعنا على الارجنتين موعودين مثلا بعمل، باجار بيت، او بابسط الامر انه اكل والشرب، يعني نحن موعودين فيه. فمن خامس يوم تفاجأت انه كل شيء وعدت فيه ما في ولا 1%. فاضطريت يعني، عانيت ضليت 9 شهور لحتى أمنت أموري حتى أحسن أرجع لبلدي. هلا بمشروعي أنا فكرت كثير. هلا أنا بإيدي مصلحة، بس أنا طورنجي، بس أنا هلا ما عاد فيني أشتغل لأن صار معي ديسك 4 فقرات ومستحيل يعني أشيل كيلو. فدرست كثير الوضع البلد. بدي شيء يومي على هو قليل، شيء بسيط، بس إنه يدخل لك مدخول، تدخل على بيتك بإيدك شيء. هذا السبب اللي أنا فكرت أعمل هيك مشروع بصراحة يعني. أنا التجأت كثير جمعيات، بس في تأخير، في استنى، طول بالك بعد رأس السنة. فأنا دبرت أموري يعني، دينت من شخص وفتحت محل. بس وصلت لمرحلة أنا بإيدي 30 يوم بدي أسكر هذا المحل. وصلت لضغوطات. هذا كان المحل اللي شايفينه يعني بصراحة ما فيه تقريبا ب 5000 ليرة سوري يعني، ما في خلص. أنا وصلت لمرحلة أجى لعندي صاحب المحل قال لي بس مشان تقرر اذا سمحت، لانه في ناس كمان انا بدي اجر المحل، هذا حقه الطبيعي. فالتجأت للهوب سنتر. قلت له بس في هون نقطة كثير هامة، انه انا هذا محل قائم بس بخطر، انا اللي بنيته بده ينهد، فرجاء اذا في مجال ما ينهد. قال نحن بنخبرك. اعطيته المشروع، القهوة والحكينا عليه هذا كلياته، ونشكر الله تمام اجى مع الموافقة واندعمت اكثر. فهذا المشروع بفضل هالمنظمة نحن وقفنا على اجرينا. يعني أنا عندي أولاد، أنا زي ما أريد أشتغل بدي أطعميهم لقمة بالحلال مثل ما بيقولوا. فهالمنظمة دعمتني وقالت لي اشتغل، قول يا رب. هذا يعني أنا برأيي أحسن من هيك ما حدا صح له. هلا أنا يعني بتمنى لبعد فترة مثلا، يعني هلا أنا بصراحة السكن آجار، محلي آجار، وكل شيء آجار، بيت ما في يعني. أهم شيء بطمحه عشان إذا واحد صار له شيء بهالحرب، أنا كأب بحكي كأب، واحد يا أخي مات، أجته قذيفة مات، هالأولاد شو بده يصير فيهم هالمرة؟ يعني هذا أبسط أمر، بيت على هو غرفة وحدة بس واحد بيعرف ما حدا بدق الباب عليهم بقول لهم قوموا شيلوا اغراضكم، أبوكم ما دفع آجار. هي أنا كسرت ظهري، لأنه بصراحة أنا بيتي كان كتير كبير وضليت عمري 15 سنة عم بشتغل، وتسرحت واشتغلت وبنيت واشتريته بتعبي، وتجوزت بتعبي الحمد لله. طبعا ربنا معنا أكيد، مو أنا يعني، ربنا هو شاء إنه أنا أشتغل. هاي الهدف الرئيسي بصراحة، وإنه أنا أحسن أدرس أولادي أحسن مدرسة مثلا. كاريتاس بولندا قاموا بهالمشاريع، صدقني ما قايمين بهالمشاريع مثل مني أنا كذا شخص داعمينه، صدقني كان بالشارع.
أنا باتشكّر كتير، كتير، كتير من قلبي قمتوا بهالمشروع معي، دعمتوني لحتى أحسن أعيّش مرتي وولادي. ليش؟ لحتى نحسن ناكل لقمة ما نمد إيدنا لحدا.